احنا حاليا في معبد خنوم، ومعبد خنوم المعابد المظلومه، معبد شديد الجمال موجود في إسنا. هو اللي موجود حاليا، الجزء اللي موجود منه هو بيرجع للعصر الروماني، لكن بداياته الاولانيه خالص كانت في عهد، احتمال كبير كانت في عهد الملك العظيم تحتمس الثالث. المعبد السقف بتاعه طبعا بنشكر المرممين، فريق الترميم عامل شغل عظيم جدا. لان جيت المعبد دوت والسقف دوت عباره عن سناج اسود، دول شالوا السناج الاسود بعبقريه، وبين لنا بقى اشكال كتيره من الفلك من المصري القديم. من ضمن احلى الاشكال، طبعا كل حاجه جميله جدا، بس في اشكال جميله جدا بتبين لنا شكل القمر في مراحل مختلفه الاهتمام للمحاق. فبنلاقي ان العين بتاعه رع اللي هي المعبره عن القمر ماشيه في الدرجات بتاعتها، العين بتطلع كامله وتقل شويه تقل شويه تقل شويه تقل شويه لغايه ما يوصل للمحاق خالص هناك. بتتكرر نفس الحركه في الناحيه الثانيه، الصف الثاني الموجود برضه العين باجزاء لغايه ما يكتمل القمر فل مون في السماء. لان القمر هو عين رع، وعين رع هي عين الحاميه الثانيه بجوار عين حورس دوجات. أكتر الحاجات المبهرة في هذا المعبد هو المجهود العظيم اللي حاصل في الترميم، واللي بنشكر المرممين عليه. بسم الله ما شاء الله، الله ينور يا رجالة. وفعلا يعني أنا فخور بيكم باللي أنتوا عاملينه، الله ينور الله ينور. احنا سعداء بكم جدا يعني صراحه نورتوا.